إلكترون يتحرك على محور X ويمتلك موضع يتمثل بالمعادلة التالية، حيث T بالثواني. كم يبعد الإلكترون عن الأصل عندما يتوقف لحظيا؟ لما نشوف جملة يتوقف لحظيا، هذا يعني إن إحنا راح نشتق ونساوي المشتقة بالصفر. فهذا إذا كانت الدالة أو إذا كانت المعادلة هي دالة الموضع. الحين خلينا نكتب المعادلة x تساوي 16t e to the minus t، وهذه بالأمتار. ناخذ الحين التفاضل dx بالنسبة للزمن dt، فراح نطبق البرودكت رول. شو تقول البرودكت رول؟ إذا كانت عندي دالتين مضروبتين في بعض مثل ال f of x وال g of x، لما ناخذ الاشتقاق راح نشتق الدالة الأولى ونخلي الدالة الثانية نفس ما هي، بعدين راح نخلي الدالة الأولى نفس ما هي، أما الدالة الثانية راح نشتقها. راح نسوي نفس الطريقة لأن هني عندنا دالتين مضروبتين بعضهم البعض، فراح نقول راح نشتق التي راح يعطينا 16 مضروب في الدالة الثانية من غير اشتقاق زائد، احنا خلصنا من هذا الجزء. الحين نخلي تي نفس ما هي لكن نشتق الاي. لما تبي تشتق الاي e to the minus x، لما تبي تشتقها راح تعطيك سالب e to the minus x، فهني ضرب سالب e to the minus t. نضبط المعادلة dx على dt يعني السرعة تساوي 16 e to the minus سالب t زائد، أو خلونا نحط ناقص 16 t مضروبة في ال e to the minus t. الحين نقدر ناخذ عامل مشترك 16 مع الدالة هذه، فهذا راح يعطينا لما ناخذ عامل مشترك. لما تاخذ عامل مشترك يعني راح تقسم على هذا، فنقسم هذا على هذا راح يعطينا 1 ماينس تي. احنا قلنا لما يتوقف لحظيا يعني الفي راح نخليها بصفر، فكل هذا يساوي صفر. هذا يعني ان مرة نساوي هذا بالصفر ومرة نساوي هذا بالصفر. إذن 16 e to the minus t يساوي صفر. إذا تبي تنزل الأس لازم تاخذ اللوغاريتم الطبيعي للطرفين، فلن 16 e to the minus t يساوي لن 0. لن 0 غير معرف، فما راح نستخدم هذا. الحين نروح 1 minus t يساوي 0، راح ننقل t الناحية الثانية راح يعطينا ان t يساوي 1. الحين عشان نعرف موضع الإلكترون عند الثانية الأولى فلازم نعوض بدالة الموضع اللي هي هذه، فx هي دالة في التي تساوي 16 t e minus to the minus t، فنعوض بالواحد. هذا راح يعطينا 5.9 متر. هذا يعني ان الإلكترون لما كانت التي تساوي صفر كان عند الأصل، بعد ثانية ابتعد عن الأصل ناحية اليمين 5.9 متر،
وصار الإلكترون هني. تبي ترسم راح نحط محور واي ومحور اكس، واحدة منهم راح تكون دالة خطية. لاحظ أذكرك بالدالة اللي هي معطيني إياها بالسؤال -t e to the minus -t. راح أخذ أرسم هذه أول شيء، الدالة الأولى، وراح أرسم الدالة الثانية. الدالة الثانية اللي هي تقريبا رسمتها بهالطريقة هذه، اللي هي هذه الدالة الثانية اللي هي e to the minus t. أما اللي باللون الوردي هذه الدالة الأولى اللي هي تساوي 11t. الحين هذيلي إذا ضربناهم ببعض، إذا ضربنا الدالتين ببعض راح يعطيني شكل جديد. هذا محور واي، هذا محور اكس، محور واي عليه دالة الإزاحة، أما على المحور السيني على تي. الرسم راح يكون بهالطريقة هذه. وهني عند هالنقطة هذه الفي تساوي 0 يتوقف لحظيا، لكن الفي تساوي 0 عند الثانية الأولى.